بدايتي في الكرة الطائرة كانت في 96 97 في نادي الجزيرة. أمضيت أيام فترة الأشبال والأواسط في نادي الجزيرة، نادي الأم. جاني عرض من نادي الأهلي، انتقلت في سنة 2000-2001 لصفوف الفريق الأول بنادي الأهلي. كانت الأجواء مميزة. طبعا نادي الأهلي نادي كبير، أكبر شعبية في ليبيا. لقيت كل شيء يبيه أي رياضي. عندي حاليا لهذا اليوم 7 بطولات مع النادي الأهلي، العديد من المشاركات الخارجية، ثالث أفريقيا لمدة 3 سنوات، 5 كؤوس لليبيا. أول تجربة احترافية كانت مع نادي الكرمل الأردني بعد ما مشيت مع نادي سويحلي للبطولة العربية، كانت في 2004. بعدها انتقلت للعديد من الأندية، سواء الهلال السعودي، الكرمل الأردني، الوحدات الأردني، الميلية الجزائري، الشعلة اليمني. الحمد لله أنا عندي 25 سنة ولا 26 سنة في الملاعب الليبية، مش من فراغ. لازم الواحد يتمرن ويبذل مجهود ويضحي بهالحاجات من أجل أنه هو يقعد باش ما يلحقوش عليه. يعني لحقت على العديد من الأجيال، هذا كله عن طريق التمرين والإصرار، ودير هدف قدامك باش أنت توصل له، والحمد لله يا رب. أو كان ما طلعتش لعيب طايرة كنت طلعت حارس كرة قدم. أول حاجة يعني إن شاء الله بعد عمر طويل بيفتكوا مني الجيل الصغير، صحيح. إن شاء الله ما قررتش. يعني الحمد لله أنا عندي مستوى من تدريب دولي. قدمت برنامج في شهر رمضان، وحاولت أن ندير حاجة نقلة في مجال الكرة الطايرة ومجال الإعلامي في الكرة الطايرة. لما نعتزل ونسيب ونعلق سبيدروية ونقرر.